أنا أم الشهيد متين الضبايا. أنا أم الشهيد المجاهد العريس أسامة صبح. أم الشهيد الطفل المشتبك يوسف صبح. أنا أم الشهيد أحمد مساد برقي. أنا أم الشهيد أبو الأيمن السعدي. أنا أم الشهيد أحمد علي عتيق. زوجة الشهيد نصر جرار وأم الشهيد أحمد جرار. أنا أم الاستشهاد البطل محمود السناجل. أم الشهيد عبد الرحمن عابد عملية الجرمي. أم الشهيد صدقي زكارني. أنا أم الشهيد تامر شرقي البطل. أم الشهيد محمد زكارني. أم الشهيد محمد سامر أبو السامر حوشية. أم الشهيد عدي صلاح. أم الشهيد شادي نجم. أم الشهيد لطفي اللبدي. إمام الحماشي أسيرة محررة والد أسير أنس حمارشي وأم الشهيد البطل ضياء حمارشي. أم حذيفة جرار زوجة الشيخ الأسير عبد الجبار جرار فرج الله كربه. أم الشهيد البطل خليل طوالبي ابن مخيم جنين. أم الشهيد البطل يزن جعبري. أم الشهيد البطل أحمد